أبعد من لبنان، فإن النظام السوري سقطت منه مدينة اليوم، وظفرت المعارضة بالرقة بعدما قتل فيها أمير جبهة النصرة، فيما توافق وزيرا خارجية أمريكا والسعودية على رفض تسليح بعض الدول النظام، وتغافلا عن تسليح المعارضة من قبل دول أخرى. العالم يلعب في سوريا، دول تسلح فريقا ودول تسلح فريقا آخر، والمواطن السوري يسقط صريعا بين الطرفين، بحيث يصبح خبر مقتل 200 شخص في يوم واحد خبرا عابرا ومألوفا. التخاذل العربي في سوريا اليوم كان طبيعيا تجاه فلسطين بالأمس، وتحت هذا العنوان التاريخي يقدم ملك الأردن عبد الله الثاني على فك عزلة بنيامين نتنياهو بكل لقاء بارد. فقد كشف عن زيارة قام بها رئيس حكومة إسرائيل للأردن أخيرا للبحث في عملية السلام مع الملك عبد الله، وهو اللقاء الثاني بين الطرفين قبل الانتخابات الإسرائيلية وبعدها. فبأي عملية سلام تحدث الملك والرئيس؟ وإسرائيل رمت وراءها كل الاتفاقيات واختارت درب الاستيطان. وهل حدثه الملك عن إضراب الأسرى الفلسطينيين؟ هل روى له حكاية الشهيد جرادات؟ أم قص عليه مسيرة الأمعاء الخاوية للأسير العيساوي؟ إن بنيامين نتنياهو لم يجد من يفك عزلته اليوم سوى ملك الأردن السائر على خطى الوالد الملك حسين، رجل العلاقات السرية مع إسرائيل. وبالنسبة إلى نتنياهو فإنه خسر صديقه حسني مبارك الذي كان يحرص على لقائه شهريا، وهو اليوم أراد أن يعوض هذه الخسارة من بوابة المملكة الهاشمية.